العراق كله يعزل، انا اخر واحد يعزل على مود الغاز. انا شغلي بالليل مو جماعة النهار، انا الليل كله ما انام. وناس ما كان عنده موبايل يصور، انا اصير يصور. من ذاك الوقت. اي والله. الله. ها؟ اي هلا ومرحبا حمودي، انت هم مشهور الحمد لله. الحمد لله. انت مشهور. وصع. بس كل شيء حظ وجيبه، اكو ناس ما يقدر. تسوي شي حركات. لا، انا اقدر اسوي حركات بس اخاف يضربني عين. لحم ممرود درجه واحد، لحم عراقي درجه واحد، يجي بيده جنوه وكل شيء موجود، ان شاء الله الى الاحسن. واكو قمر، قمر مالنا درجه اولى، قمر مال سده، وكل شيء موجود، اكلات كلها طيب ودرجة واحد و fresh درجه واحد، كلها درجه واحد. هذا خلي يوصل لكل واحد، اي واحد يجي يقول ريوق مالك مو زين خلي ما يدفع، لا يكتب comment مو زين، خليه يجي يجرب، ما عجبه لا ينطي، نفر نفرين ثلاثه. كلش 10. عادي. إي، عادي ولو عادي. قوقع القرصه كلش طيب، حتى يصير بيناتنا زاد وملح. ايه. ملعون اللي يكره زاد وملح، ها ملعون يصير. اي والله. اي والله، اكو ناس يجي يتريق وبعدين يحكي علينا، كافي عيب. وقت انا كنت اجي اصور ويا وصع فيديوهات مال اكل وهيك سوالف، وناس. اكو ناس ما يعرف اعلانات شنو. وصع من قد سعر الطاوه؟ هذا؟ ايه. الريوق ما سأل وسعر الطاوة. لا، سعر الطاوه. سعر الطاوة الله وكيلك ورقة يجي. وسعر الريوق؟ سعر الريوق والله هو بكيف اللي ينطي، انا انطي 5000 دينار ريوق. اه، 5000. ايه، كان 4000. صحيح. سويناه 5000، بس ماكو عتب عليها، ما نلعب، يعني ماكو، المسواك غالي، كل شيء صاير غالي، بس ويوميات مال العمال اني ما نزل، الصعده ما نزل، كلها صاحب عوائل، هذول ويا صاحب عوائل، فما نزل من يوميات مالهم. كل ما نشغله ما كل ما الصنعات ما ليس، يعني واحد ابو مطعم ليش يشط على ريوق صباحي مو كار مالته، كل واحد وكار. احنا نقعد ب 12 بالليل، ب 12 للظهر. هذا يريد قابليه، مو يريد واحد شلون ما يقول العرب خيبر، كل واحد ما يقدر يسوي. هاي مو مال يوم يومين، هذا صار لي 17 سنة 18 سنة على هاي الشغل. ليل تجي بكركوك اني وفتح، هسه صاير ما شاء الله كله يفتح، بس قبل لا. قبل بس انت. اني مشهور بالليل، مشهور بالليل اشتغل، لان اني متعود على هاي الشغلة بالليل أصير. للنهار هم نهار اشتغل الحمد لله. اي بس هذا من الله، يعني لا بيدك ولا بيدي. تعال يومين ثلاثة اشتغل هنا يجوز تشرب ما تقدر. يعني يريد قابلية. ينطي للدولة كل سنة 2.5 مليون ممارسة المهنة مالي. اكو ناس ما عندها هذا الاجازة والله.